أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الانشقاق مكية. سورة الانشقاق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. انشقت. وأذنت لربها. وحقت. وإذا الأرض. مدت. وألقت ما فيها. ما فيها. وتخلت. وأذنت لربها. وحقت. يا أيها الإنسان. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وينقلب إلى أهله مسرورا.